الشيء اللي حضرتك ما انا أكدت لي الآن. اقول لحد هذه اللحظه احنا حماله اوجه مال الاجماع على السيد السوداني مو دقيق استاذ نبيل. اكو انشطار داخل الانشطار ايش قد 6 ب7 5 ب3 والله ما اعرف يعني بالدقه حقيقه ليش؟ لان ماكو مصداقيه، يعني ماكو واحد قال يابا انا ذاهب بهذه المعادله. ممكن انه بعض الكتل نفسها هي اكو بها ارقام يعتمد بعضهم على البعض الاخر. السيد السوداني بالاصل يعتمد على ال50 اللي عنده من المقاعد ومن حقه يطالب بهذه القضيه. أو باستراتيجيته التي يبدو حتى الآن كما يعتقد الإعمار والتنمية أنها ناجحة عندما قدم تنازلا مشروطا للسيد المالكي بحال قبول السيد المالكي، وكان يعتقد أن السيد المالكي عندما يعرض على الفضاء الوطني والاعتراضات الأمريكية لن يمر، وبالتالي العودة مجددا الى السيد السوداني. هاي استراتيجيه الاعمار والتنميه. يا اخويا اختي كل داخل الاطار ايضا اسماء طرحت، وهي شنو اللي صارت؟ كل واحد عنده واحد جوا يعني ورقته ويتحدث عنه ويطرحه من باب الاحتمال مره ومن بس باب الاعمار والتنميه مثل ما ذكر استاذ نبيل الان لا يتحدث عن المرشح تسويه. عنده طرح السيد المالكي لم يقبل فنعود مجددا للسوداني. الاعمار والتنميه ما خاف في هذا لا بداخل الاجتماعات ولا خارجها، اذا ما رضيتوا بالمالكي ترجع للسوداني، لكن بقيه الاطار عنده غير راي بهذا الموضوع، وهذا الموضوع هو اللي مخربط. انا اقول يعني تقصد حضرتك بقيه الاطار مع مرشح تسويه؟ عندهم مرشح تسويه، مو بقيه كلهم، يعني اكو مرشح تسويه يبدو انه حظوظه بدها تصعد، لكن انا